جدو. واش؟ شا التلفزيون ما يهضروا عليك. ها؟ هم يهضروا عليك في التلفزيون. شكون يهضر عليا؟ خالي وبابا. شحال شحال شو؟ سعيد. وهذا الخطر هذا انا كنت نقول له خالي دوك ما كاينش القدر، الخضر direct. راه يقطع فيا. على خاطر الدار هذه جدي الله يرحمه هو اللي بناه، وانا راني هنا يعطاني بنتو، انا قبلت على خاطر باش ندخل في la famille نعرف ال secret تاع خاطر دالو دارو. يلا جدو، قال لك جدو اللي بنا لها. روح شوف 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 شوف، هاو بيك ثاني هضر، وبيك ثاني هضر، وبيك ثاني. خاطرك هو راه داير روحو هو اللي راه كلش، هو ما هو والو، وراه zéro وما كان والو. معليش السي عمر، صحيت السي عمر. الله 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 الله. نقول لك صح، بابا تاع مشاكل، بابا كرهنا منه، كرهنا y en a marre. شوف الى باهي ردنا لدارنا. وهذا وماك ودنيا ولادي ولطفي. بصح المعيشة هذه تاع الميزيريه والذل y en a marre. انا بابا ضربني psychologiquement، انا مانيش نحس، انا كنت حاب نولي pilote. الشيخ هذا ولا غير واعر، ما خلاناش لا نخدموا، دار النهار كامل نوضوا تخدموا، ما كاش القراية. كيما انا كنت خارج طبيب. وسفيان ويا حسرة كاع هذو. كان من شروق تيفي استجواب مع احد المواطنين عمارة الحاج الاخضر. شوف نوض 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 نوض. وين جدو؟ اسمع، تعرف دير؟ روح كيفاش تسجل لي هادو دوك بالراس، كيفاش دير لي فكرة. شو جدو، انا عندي صاحبي يدير لي DVD هادو، قول لي دير لي هادي كاع الهضرة هادي اللي دير داروها له هادو كل في سيدي. صحيت. ونجيبهم لك. ودوك استنى، انا ثاني عندي صاحبي دوك نعيط له، عندي صاحبي انا ثاني يدير الاعلام ونقول له يبعث لي القناة تاعو. ندير لهم العكس تاعهم. فهمت. باش هكذا نبرد لهم قلوبهم، هما يهضروا في قناة وانا نهضر في قناة. روح روح وليدي، روح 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 روح، اجري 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 اجري. معليش يا عمر، معليش عمر السعيد وليت انا مش مليح، ولادي يهضروا فيا كل ولادي بناتي. معليش. الو ربح، هاي وهي علاوه. صح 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 ربح. اسمع، دبر راسك، بعث لي للعماره التلفزيون، بعثوا لي درك، قول لهم يجيو لعندي، راهي عندي هضره ثانية، راهم نسابي يهضروا فيا انا ثاني نهضر. يعطيك الصحة يا اخي، انا صاحبك صحيت. هاي روح روح، صح صح، ميرسي. صباح الخير الحاج الاخضر. صباح النور، واش راك وليدي؟ لاباس الحمد لله. عيطت لنا تاع الانشغالات تاعك وماذا بينا نعرفوا واش كاين، وجينا حضرنا اليوم باش نسمعوك. عيطت لكم على الانشغالات تاوعي باه نقول لك باللي العمارة تاعي فيها الاعداء، يعني نسابي ولاو اعداء، راحوا هضروا فيا في التلفزيون، هضروا فيا في واحد القناة واحدة اخرى، هضروا فيا في قناة الشروق، وانا جبتكم انتم باش نهضر فيهم ونوري لهم باللي نهضر انا ثاني ونقول صح. عمر هذاك ابن عمي يحسب في روحه حاجة كبيرة، رجع يقول لهم باللي انا راني خدام وهو عمره خدم، ويقطع فيا ويقول لهم باللي هو مزير علينا. يا صاحبي راقد، ما نعيطش عليها، ما نقولوش شنو تخدم. حقك. حقك كيفاش ياكل فيها برد تريشتي انا نسلكها انا كلش، ومن بعد ولا يقول لهم انا راني سي عمر سي محمد، ولا يقول لهم انا يا راني هنا مزية، ما لا سي عمر قشي يردهولي، فهمت؟ نحي القش تاعي، ال carrelage تاعي، كلش، ولادي تاكل كل يوم يا صاحبي. خطرات هذا نسيبي الدخان خطرات وهو يجي يشري فيه، ما لا هكذا نقول لك مباشرة في القناة نوريك بلي انت عمر والو. هم يسمعوا فيكم. والسعيد السي محمد يحكي عليه انت السعيد، يقول لهم باللي زعما جدو انت عندك جدك السعيد يبني العمارة تاع، ها جيت انت بنيت، جيتك انا زوجتك وقمت بيك والدنيا عطاتك الطفلة ونعاون فيك، وغير المشاكل غير المشاكل، وولادي هكذا وتمونجي سي سفيان والسي لطفي ولاو ضدي، قال لك بوينا مزيرنا. يا جماعة يرحم والديكم اخي، عندكم ولادكم يا درك انت تعيط على ولادك تقول لهم نوضوا بكري باه تخدموا، تقول لهم روحوا صلوا، ما تسكروش، ما ديروش المشاكل، ما تهاوشوليش مع الناس. هما قال لك بوينا يزيرنا ويسكر علينا في الباب، باه يلا يسكر علينا في الباب، يسكر علينا في الباب، كش سكر عليك الباب؟ انا كون فتحت الباب راهم كلاوها، والله اللي كون كلاو الدنيا. واللي غاضتني من هذوك البنات تاوعي، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، يتبعوا في زاهم وقطعوا، قال لك لا لا la faute تاع بابا. انت نسرين وحنان la faute تاع باباك، هنا كون خليتو كلاك راجلك خير، خطره يكسرك خطره. ما انا نقول لك باللي هذو نسابي والو، فهمت؟ وانا هو كلش، وهذو راهم غير يهضروا، وقول لهم باللي استناو العشية الا لقاو ساكنين رواحهم في العمارة، راني مانيش الحاج الاخضر باش نقولها لك. بارك الله فيكم، كنتم مع الصحفي فؤاد، شكرا على الاصغاء، وان شاء الله في حلقة قولوا قادمة إن للسعيد شاء ولا الله. يتفرجوا العشية، يتفرجوا رواحهم سعيد وعمر والجماعة العشية، تفرجوا رواحكم باش تعرفوا الحاج الاخضر واش حاب يقول. صحيت. شكرا. جدو. سيدي علي. هامي كان خدمتهم لك وهاني جبتهم لك. هادو تاعهم كيما كانوا يهضروا، هادي تاعك. راني خدمتهم لك كيما حبيت. الحاج الاخضر. وهادوك هما. هذوك هما. صحيت. هكذا باه ما يقولكش زعما ما هدرناش ولا كلش ب les preuves. دليل. ما عندهم وين يروحوا باش يعرفوا الحاج الاخضر باللي عنده شد هذو ملا هكذا هذو تاعهم. هذو مدهم لامك وبيك. بابا ويما. voilà، وهذو ثاني لباباك ويماك. هادو شغل نعطي لهم وحده واش هضروا فيا ووحده واش هضرت فيهم انا بالقناة تاعي. فهمت؟ هما القناة تاعهم وانا القناة تاعي. حسبت لهم جدي ما يعرفش انا. روح سيدي علي. كمل وروح ليا نزيد نقول لك واش ندير. ما كان حتى مشكل جدي. صحيت وليدي. انا رايح. شاطر صحيت. تهضروا فيا انايا ما نوريكم.